شعار الاحتلال ضد العنف والمقاومة الفكرية. سنحطم الاحتلال والفاشية وسنتذكر اليوم العالمي المناهضة العنف ضد المرأة، حيث جعلت الأمم المتحدة كل 25 نوفمبر من كل عام يوما عالميا تكريما للأخوات ميرافال. وفي سنة 1990 تم قتل أخوات الثلاث الملقبات بالفراشات على يد الطاغية توريخيلو بطريقة وحشية، لأنهم لم يردوا الخضوع لحكمة السياسية الظالمة. ففي نفس التاريخ من عام 2019 وفي هذا الشهر تحديدا نرى بأن التاريخ يعيد نفسه على يد الدكتاتور الجديد الأب والحاضن والداعم الإرهاب رئيس الدولة التركية رجب طيب أردوغان، حيث يشهد العالم أجمع منذ أعوام الانتهاكات والجرائم التي يرتكبها الجيش التركي والموالين له في شمال شرق سوريا، حيث تسبب هذا العدوان في كثير من المآسي، وهذا ما جعل الوضع الآمن التي كانت تعيشه مناطق شمال شرق سوريا بخطر. وبغزوزهم على هذه المناطق الأهلية بالسكان أدى إلى نزوح الآلاف من المدنيين وقتل المئات من المدنيين النساء والأطفال الأبرياء باستخدامهم جميع الأسلحة المحرمة دوليا، كما أنها انتهكت جميع المواثيق الدولية لحقوق الإنسان واتفاقيات جنيف من خلال ما قامت به تمديد بجثث القتلى في سريكانية وكريسبي، عندما تم التمثيل بجثث المقاتلة إمارة ريناس وسياسة هبرين خلف وتشويش جثثهم وضربهم المدنيين الأبرياء من بينهم الأم عقيدة. فكم هو مشبه لحالة اغتيال الأخوات ميرافال، حالة هذه النسوة الثلاثة في شمال شرق سوريا والعشرات أمثالهم، فأصبحوا ثلاثة فراشات جديدات أمام مرأى العالم. فإن هذه الجرائم تعتبر وسمة عارة على جبين الإنسانية. لذلك بمناسبة هذا اليوم المقدس المناهض العنف ضد المرأة نناشد كافة المنظمات الحقوقية والدولية والنسوية المدافعة عن حقوق المرأة بالخروج عن صمتها تجاه هذه الانتهاكات الإنسانية التي تمارسها الفصائل الموالية التركية تجاه المقاتلين الذين يحاربون داعش وخاصة اليمن نيابة عن جميع نساء العالم والقيام بواجبهم الإنساني بمقاومة الآلاف من شهدائنا الذين ضحوا بأرواحهم الطاهرة في سبيل الحرية، أمثال آرين وأفيستا وإمارة وبارين وعقيدة وأفرين. نحن كأمهات وزوجات الشهداء في إقليم الجزيرة ندين ونستنكر جميع الممارسات من الظلم والشدة ضد المرأة وفلسفة القائد عبد الله أوجلان، وشهدائنا سنحطم ونكسر هذه الشدة وسنرفع من وتير النضال والمقاومة حتى تحرير جميع النساء في العالم عامة وشمال شرق سوريا خاصة، وسنرفع صوتنا عاليا لا للظلم والعنف ضد المرأة. عاش القائد آبو، عاشت المرأة الحرة.